مسألة رقم 4 يا شباب، مديني مثلثين زي ما انت شايف كده، وبيقول The following angles shown in the figure were observed from a triangulation scheme. مديلك مثلثين triangulation يعني شبكة مثلثات. Determine the least square estimate of the angles. ومديني الايه الزوايا، 6 زوايا دول معطى يا شباب موجودين عندك. اول زاويه ب 44 درجه 42 دقيقه، وثاني زاويه 46 درجه، وهكذا. بيديك 6 زوايا معطى. طبعا 6 زوايا ايه؟ غلط، مش صح. هو عايز بقى determine the least square estimate، يعني القيمه الحقيقيه للست زوايا. طيب زي ما اتعلمنا بنعمل ايه اول حاجه؟ نجيب دايما اول حاجه العلاقات الاول. سيتا 1 كام هتساوي سيتا 1 زائد بي 1، وسيتا 2 كام تساوي سيتا 2 زائد بي 2، وكان نفس الكلام لغايه مين؟ سيتا 6 تساوي سيتا 6 زائد بي 6. تعمل الست معادلات. طيب انا عندي مين؟ انا عندي السيتات دي من اول سيتا 1 لغايه سيتا 6، ده معطى في المساله. وعندي من في 1 لفي 6 دول المجاهيل اللي هم بنحطهم في القانون مين؟ الليست سكوير. فاي بتساوي في 1 سكوير. نعم ثانية واحدة. هندخل بتاع فكرة شيت 3 يا باشمهندس. ايوه يا ريت يعني معلش واحدة بس واحدة. دلوقتي يا شباب دول كم معادلة؟ 6 بكم مجهول؟ ب6، يعني محتاجين نفاضل 6 مرات 6 مجال. طبعا الموضوع ايه؟ وهمي. طيب في اسهل حاجات ان احنا نعمل زي اول مسألة، ان احنا عملنا ايه؟ مجموع الزوايا اللي في المثلث الاولاني بتساوي كام؟ 180. تعالى نكتبهم الاول. لما انا ممكن اقول مستوى واحد زي كده ماشي بتساوي 6 بس لا اشمعنى المثلث ده يا باشمهندس فيه 3 مثلثات؟ واحدة تعالى نشوف مثلث واحد مثلث. المثلث الاولاني ده سيتا 1 بس كده كام؟ زائد 2 زائد 3 زائد 4 ده بيساوي 180. طبعا تقول لي لا 3 بس، لا هم 4. ادي زاويه 2 3 4 دول مجموعهم 180. طب وليه ما قلتش يا باشمهندس 6 1 و2 بيتساوي 180؟ يا راجل 1 و2 مجموعهم 180؟ لا 1 2 3 و4 ده مجموعهم 180. هنا الزاويه دي مش عندي، دي مش عندي. طيب ركز بقى معايا. سيتا 1 اصلها بكام يا شباب؟ سيتا 1 زائد بي 1. ها سيتا 1 كام اصلها ايه؟ سيتا 1 زائد بي 1 اللي هي بكام يعني؟ سيتا 1 44 درجه 42 دقيقه زائد في 1. انا عملت ايه؟ شلت سيتا 1 كام؟ حطيت مكانها سيتا 1 زائد في 1 زي ما عملنا في اول مساله بالظبط. زائد سيتا 2 ها تبقى 46 درجه زائد في 2 زائد سيتا 3 هتساوي ايه؟ سيتا 3 اللي هي 43 درجه 48 دقيقه زائد في 3. طب 4 44 درجه 31 دقيقه زائد في ايه؟ 4. كل ده ماشي صح. و12 زائد في 4 كل ده بيساوي ايه يا شباب؟ 180 درجه زي ما عملنا في اول مساله بالظبط. هتعمل ايه؟ اجمع كل الارقام ووديها الناحيه الثانيه مع ال 180، اطرحهم من 180 يطلع في الاخر علاقه بقى ان في 1 زائد في 2 زائد في 3 زائد في 4 بتساوي 0.98 درجه. مش لازم بقى تحولها لدرجات دقائق ثواني عشان الموضوع ما يبقاش صعب عليك. خليها كده، خليها كويس. الله اعلم زي ما تطلع. عايز تكتبها بالدرجات دقائق ثواني ممكن تكتبها هنا 58 درجه دي دقيقه قصدي و48 ثانيه. ما هي مش محصله، بص مش محصله درجه، فجايبه ايه؟ دقيقه ثانيه. عايز تكتبها كده بس في المعادلات كلها بقى اللي بعد كده هنفاضلها هتبقى بالطريقه دي فتبقى صعبه شويه، فالافضل خليها كده اسهل. طيب
دي كده اول معادله. في معادله ثانيه ولا لا؟ انهي واحده؟ مثلث الثاني. بس يا ابني سيتا 3 زائد 4 زائد 5 زائد 6 بتساوي 180. هتعمل نفس الكلام مش هنضيع وقت بقى. يبقى يطلع في الاخر ان في 3 زائد في 4 اعملها في البيت بقى زائد في 5 زائد في 6 هتساوي نسيت الكتاب. ما تكتبش صور. خلي واحد يصور لك ويبعتها لك. عايش بلوتوث. يبعتها لك على الفيس. ما عندكش كمبيوتر روح امتحن. بص يا ابني ماشي. طبعا هتعمل نفس الكلام ده قوس بقى اللي 3 قوس سيتا 4 قوس سيتا 5 قوس سيتا 6 وبعدين تصفي المعادله وتطلع لي في الاخر العلاقه بتاعت ما بين الفيهات والفيهات. كده بقى عندي علاقتين في فيهات. كم مجهول هنا كانوا؟ 6. يبقى المفروض افاضي كام مره؟ 6. بس انا عندي هنا علاقتين لو استخدمتهم هيبقوا كام؟ 4. هشيل منهم من ال6 اشيل 2 يبقى يتفضل لي 4. طب انا عايز احط المعادلتين دول هناك. دور على قيمه هنا او فاريبل هنا مش موجود هنا. يعني ايه؟ هنا مثلا في في 1 هنا في في 1 لا. او ممكن اخد في 2 اعمل بيهم ايه يعني؟ اخد في 1 بيساوي الرقم ده ناقص الكلام ده كله. يعني في 1 اقوم قايل بيساوي 0.9 8 ناقص في 2 ناقص في 3 ناقص في 4. ده اللي هو مين؟ في 1. واجي هنا ادور على فاريبل هنا مش موجود هنا. مثلا زي مين؟ 3 لا. طب 4 لا. ينفع 5 وينفع 6. تعال ناخد 6. يبقى هنا زائد في 2 زائد في 3 زائد في 4 زائد 5 و6 بقى اشيل بداله 0.7 ناقص في 3 صح؟ وفي 4 وفي 5. 4 مجاهيل. عد بقى. هل في 1؟ لا ما انا شلته. هل في 6؟ شلته. يبقى في 2 و3 و4 و5 بس كده. يبقى في 2 و3 و4 و5. اوعى بقى تغلط وتقوم واخد حاجه مشتركه بين الاثنين. ليه؟ ايه المشكله اللي هتحصل؟ بص كده لو اخترت مثلا في 3 هاجي احط في 3 اشيل في 3 واحط مكانها بقى كام؟ احط مكانها 0.7 ناقص في 4 وفي 5 وفي 6 وهنا في 4 وفي 6 يبقى كاني ما عملتش حاجه. لان انا هنا في 3 الاولانيه دي مش فيها في 3 يعني انا شلت في 3 من هنا وهي موجوده هنا. امال اعمل ايه؟ احط جوه القوس ده قوس تاني اللي هو ده. شغلانه بقى كبيره. فعشان كده انا بفضل دايما اعمل ايه؟ دور على الفاريبل اللي هنا اللي مش موجود هنا واختاره. ودور على الفاريبل اللي هنا اللي مش موجود هنا. فاحنا اخترنا هنا في 1 عشان هنا مفيش في 1 ولا 2. واخترنا هنا في 6 عشان هنا مش موجود. طيب اصبح عندي دلوقتي المعادله في 2 و3 و4 و5 في 4 فاريبلز. تعالى بقى نفاضل. ينفع في 2 يعني الباشمهندس لو عايز بدل ما يستخدم في 1 ينفع يستخدم في 2 ينفع لان في 2 مش موجوده هنا. وهنا ينفع تطبق بفي 5. هو بياخد واحده. هم انا عندي معادلتين. المجموعه دي 180 مجموعه ده 180 بس. ماشي. طيب تعالى بقى نفاضل. هنفاضل مره بالنسبه لفي 1 هو موجود؟ مش موجود. بارشل فايبر بارشل مين بقى؟ في 2. طيب التفاضل ده بالنسبه لفي 2 يبقى 2 والقوس ينزل زي ما هو. وركز بقى في التفاضل. ده تفاضله 0 وده تفاضله -1 وده تفاضله 0 يبقى كل ده مضروب في تفاضل ما بداخل القوس اللي هو ب-1. طب ده فيه في 2 زائد 2 في 2. طيب ده تفاضله ايه؟ 0. طب وده 0. طب ده 0. ده فيه في 2 0. كل ده بيساوي 0 برضه. صف بقى المعادله دي.
المعادله اصبحت 2 في 2 زائد في 3 زائد في 4 بتساوي 0.98. هنفاضل بقى المره الثانيه بارشل فاي باي بارشل في 3. مش هكتبها بقى، اكتبوها انتوا، هتديكوا الرقم النهائي على طول. طبعا ده هيتفاضل، ده هيبقى بصفر، ده هيتفاضل، ده هيبقى بصفر، ده هيبقى بصفر، وده هيتفاضل. هتطلع المعادله على طول في 2 زائد 3 في 3 زائد 2 في 4 زائد في 5 1 6 8. هنفاضل المره اللي بعدها بالنسبه لفي 4 يبقى ده هيتفاضل عشان في 4 بنفس الشكل ده. ده هيبقى بصفر، ده هيبقى بصفر، ده يبقى 2 في 4، ده يبقى بصفر، ده في 4 يبقى ده هيتفاضل معاه. يطلع المعادله اخر بقى حاله هفاضل تيجي ده يا باشمهندس؟ بالنسبه لفي 5. هقول لك برضه دي في 5 هتبقى تفاضلها صفر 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 في 5 2 في 5، ودي تفاضلها هتنزل في اس -1. طلعت في الاخر في الاخر هنعمل ايه؟ هنحل الاربع معادلات في الاربع مجاهيل. في بعض الالات اللي معاك بتحل اربع معادلات وفي الات ثانيه ما بتحلهاش. المهم يعني حل بقى الاربع معادلات في اربع مجاهيل، هيطلع لك في الاخر في 1 ما يجيبهاش يا باشمهندس. طلع في الاخر يا شباب الست فيهات في تشابه ما بينهم. في 1 طلع شبه في 2، وفي 3 طلع زي 4، وفي 5 طلع زي 6. فالست فيهات ده القيم بتاعتهم. بعد ما تخلصهم تقوم عامل ايه؟ ترجع تجمعهم على الزوايا الاصليه وتطلع القيم الصحيحه للزوايا. طبعا المساله دي يعني صعب شويه ان هي تيجي في الامتحان عشان دول اربع معادلات في اربع مجالين، الموضوع كبير شويه. خلاص معايا احنا كده خلصنا نص الشابتر ده. الاسبوع اللي جاي هنكمل بقيه الشيت.